مبارك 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 عليكم المزيودة يا بلقا. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك وربي يحفظ لك صغيرتك. شن سميتها السموحة؟ سمناها سلحماء. سناء اسم حلو، ان شاء الله بطول عمرها. مش سناء، سناء شنو يا رجل، سمناها سحلماء. اسماء، يا سلام يا سلام، اسماء بنت ابي. تيام اسماء، ما اسماء، اسمها سحلماء. سحلماء تشل الاسماء هذه، سحلمناء شنو معناها يا رجل؟ هذه زهرة في الهند، تقف روحك يا اخوي. ملا ثقافة، وبعدين انت تعرف تتكلم هندي ولا وين لقيت هالمعلومة هذه؟ لقيتها في الفيسبوك، صفحة اسماء الابناء. معقولة يا راجل، معلومة تخليها تحدد اسم بنتك اللي حتستخدمه طول عمرها؟ خيرهم اسماءنا اللي نعرفوهم، فاطمة وعائشة، احلام وليلى وسعاد ومريم وسميرة، شنو صار لهم الاسماء هادو؟ منعوهم ولا كيف؟ ايوه، اقعد طول عمرك شلافتي، انت بتتطور وتخش العولمة، دور على اسماء جديدة وفكك من القديم. هذه هي المشكلة، دور اسماء جديدة يسماها يقطين ولا نمارق ويقول لك مذكور في القرآن، حتى الشيطان مذكور في القرآن. تو بتعترض حتى على القرآن، تتحشم على وجهك يا راجل. سبحان الله، من هو اللي اعترض على القرآن؟ قلت مش كل كلمة في القرآن تنفع اسم لصغارنا. استغفر الله، انا من زمان حاسك علماني ولا شيوعي يا جار، ربي يهديك وخلص. شيوعي شني يا راجل؟ علاش انت ما تسميش ولدك فرعون ولا زنيم اهو مذكورات في القرآن؟ فرعون لا، اعوذ بالله، لكن زنيم اسم بنت مش عادي. زنيم يا سلام، وهذه مذكورة في القرآن. يا همينة، اوه اللهم طولك يا روح، تعرف من شنو خايف انا يا بلقى؟ خايفكم بعد ما تكملوا القرآن تخشوا حتى على المصطلحات الطبية وتبدأ هدرزتنا، كيف حال بنتك استروجين؟ الحمد لله خطبها ولد عمها تستوستيرون، وتكشخ عليها تقعمز يا ورطي، خلي اختك كظرية في حالها، وتبدأ الحملات الانتخابية، انتخبوا مرشحكم ادرينالين، شعارنا الحماس والجرأة، الرمز الكلوة. اسمع انت، الطابور والصيام اثروا فيك وبديت تهتري شكلك، والله ما نفهم فيه. فعلا والله الصيام مأثر فيا، ما عادش حتى نشوف القدام الحق، خلي نروح ونبعت ولد خوي رضا توري يشد الطابور بدالي. شنو اسم ولد خوك؟ رضا توري، شنو الاسماء هذه؟ تشم فهمك انت، هذا رمز التبريد عند الاغريق القدماء، بالك مش عاجبك ولا تحساب انتو بس لتعوجوا في الدلاع؟ لنعوجوا في الدلاع ولنخلو فيه عون في المية، هاي بالك شكل الخبزة تمت. We'll be right back.